السلام عليكم. شكرا للمتابعة ديالكم للقناة، وكنتمنى تعجبكم الفيديوهات، وما تنساوش تعاونونا بواحد السبسكرايب للقناة، وشكرا على المتابعة ديالكم والتشجيع ديالكم لينا. السلام عليكم. دونك اليوم غادي نديرو واحد لو شابيتر كي با تري امبورطون مي كوميم ماشي شي حاجة صعيبة، شي حاجة سهلة. دونك واخا كيتحكمو c'est l'analyse temporelle. Voilà. باش نفهمو l'importance تاع الشابيتر. Bon, on a un système, supposons on a un système H qui a une entrée E de P, chacun en domaine de la place, qui sera une sortie S de P, c'est la fonction de transfert H de P. Alors qu'on cherche bon, là, si, ou bien sachant que E de T est égal E0 U de T, bon, une fonction step, bon, bien sûr, tu vois. Sachant qu'on a l'entrée, on va chercher à trouver S de T. Bon, ماشي S de P, mais S de T. S de T شحال؟ يعني فحال كنطلقو من لابلاص وكنحاولو نوصلو للطومبوريل. سي ليدي ديال هاد الشابيتر. بون نديرو كيلكو كالكول بريليمينير اللي غيعاونونا بزاف فهادشي ديالنا. أول حاجة S de P c'est quoi? C'est H de P fois E de P. E de P شناهي؟ هي الترانسفورمي د لابلاص تاع هادي. الترانسفورمي د لابلاص تاع هادي U هو 1 sur P. Donc c'est E0 fois H de P sur P. Voilà. On va toujours commencer par la formule. Sur P. Voilà. دابا هاد H il y a des cas précis اللي كاينين في البروغرام هما اللي كتكون عليهم H. Bon, نبداو بلا بروميير كا. هي ce qu'on appelle fonction de transfert de premier ordre. Premier ordre تكون على هاد الشكل K fois 1 sur 1 plus T fois P, ou bien نسميها top P. Voilà, c'est la fonction de transfert. Donc directement c'est S de P. ديما نبقاو كنخدمو E de T كتساوي E0 fois U de T. Donc E de P كتساوي E0 sur P. بلا ما نبقى كل مرة نعاودها. Donc S de P directement غادي تساوي K fois E0 sur 1 plus tau P fois P. دابا هنايا إلا عقلتو في الفيديو ديال transformer inverse de Laplace, on décompose هادي en décomposition fractionnelle. زعما هاديك لا somme ديال 1 sur P plus المهم زعما il y a des termes alpha 1 sur 1 plus tau P بيتا مثلا. ومن بعد كنديرو transformer inverse de Laplace باش نلقاو S de T شحال كتساوي. سي كوا transformer inverse de Laplace هو هاداك نيت. مي دابا في هاد الكور ما نبقاوش نديرو ديك الطرق. المهم ما نبقاوش نديرو ديك الطرق الاعتياديه ديال نحسبو الفا بالتعويض وداك الشيء. المهم ما غتضيع الوقت. غادي نديرو دي تكنيك باش نلقاوهم دغيا ماشي باش نلقاوهم دغيا مي باش نحفظوهم. دونك فوالا. هنايا اليد الاولى زعما اول تكنيك هي انه ديما
هاد لو تيرم ما كنكتبوش على هاد الشكل، كنكتبو على شكل كا او زيرو فوا 1 سور بي. 1 سور بي حنا نقلبو على الكوفيسيون تاع الفا موان 1 بلس طو بي لا بيتا تاعها كنكتبو على هاد الشكل. دابا هاد الديتيرميناسيون تاع هاد الفا و بيتا غيوليو بلوس سامبل. ديما ديما فين ديما في الديكومبوزيسيونات كاملين اللي كاينين في هاد الشابيتر هاد الفا كتساوي واحد، دونك سي توجور اون كومونس باغ 1 سور بي. Ainsi, la décomposition de bêta, il faut le retenir. Il y a taux, il y a taux, il y a moins taux. Bon, moins là, qu'il y a donc c'est taux, niche taux. Alors il faut retenir. C'est le premier ordre à retenir. Retenir. Bon. وهذا البروميير اوردر غتعاوننا في كاع لي كومبوزيسيون اللي غنديرو. دونك دابا ديريكتومون اون باس ا اس دو تي. اس دو تي سي كوا؟ سي كا او زيرو ترانسفورمي انفيرس تاع هادي. شنو هو او دو تي ترانسفورمي انفيرس تاع هادي؟ نقسمو على طو فوق لتحت غتولي 1 سور 1 سور طو بلس بي. هادي سي دو لا فورم 1 sur P plus A. Donc transformer inverse تاعها je pense pas place, mais bon, c'est S de T est égal KE0 on a U de T ناقص transformer inverse تاعها هو exponentiel moins AT. donc là c'est exponentiel moins taux sur T ou fois U de T plus بهاد الحالة نعملو بهاد U de T باش تولي لنا expression plus simple à retenir. Il y a 1 moins هادي هو U de T. هادشي كيفكرنا المهم لا بغيتو تعقلو عليها في الكوندونساتور حتى هو اللي كان في الباك تا هو كتكون عندو الاكسبرسيون فحال هكا. زعما اللي بغى يعقل عليها. بالنسبة للتراس غرافيك هنايا فوالا لو طون هنا اس دو تي. نبداو ب اس زيرو. اس زيرو سي كوا؟ نرجعو لهنا احسن نقلب الاكسبرسيون فوالا هي اس دو تي égal KE0 1 moins exponentielle T sur taux fois de T. S0 en place, c'est un 0. S prime de 0. S de l'infini. S de l'infini. هي شحال؟ entendre T vers plus l'infini هادي غتمشي حتى ما يمشي حتى يمشي للزيرو دونك كتبقى لنا KE0 سي KE0 S prime de 0. On dérive باش ما نعطيوش الديريفي غتولي نيشان كا زيرو. انا الديريفي موا مع الموا غتمشي غتبقى سور فوالا فوا اكسبونونسيال موان طو سور تي. وهادي اون رومبلاسون تي باغ زيرو غتعطينا كا او زيرو سور طو. المهم هاد لي فالور سون حتى هما ا روتونيغ حتى غنحتاجهم من بعد. دابا لو تراس غتبدا بون زيرو كتساوي زيرو. هنا نقدرو نرسمو الماس كا زيرو نطلعو هاكا فيغ كا او زيرو ا لانفيني تن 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 كا او زيرو فوالا. هو لو تراس تاع البروميير اوردر.
دابا ندوزو للدوزيام كا. كاين عندنا ان بروميير اوردر العادي هو هذا، كاين اون اوتر بروميير اوردر هو اش هو البروميير اوردر جينيراليزي. بروميير اوردر généralisé. Généralisé. شنو بروميير اوردر جينيراليزي؟ هو لوغسكو اش دو بي تكون على الشكل ك هو 1 بلس طو 1 بي sur 1 plus taux de P. Voilà. C'est le terme. De même, S de P. Je me dis que je vais c'est K, E0, 1, 1 plus taux 1P sur 1 plus taux de P fois P. Voilà. La décomposition. كما قلنا نيشان KE0 لا 1 sur P عاد نفكروا في الترم الآخر. بطبيعة الحال la décomposition تاع هذيك تكون taux de P. Là on va déterminer cette coefficient. On a une méthode très simple, ماشي très simple mais méthode اللي كنفضلها باش نعقل على هذا هي انه هنايا suffit juste de rappeler que هنايا غادي يكون عندك واحد ديفيرونس ان دلتا ديفيرونس اونتر هذا وهذا. دابا هنا غتبقى الاشكاليه هي نحسب شنو اللي صغر، واش شنو اللي غيكون الديفيرونس، واش طو 2 ناقص طو 1 ولا طو 1 ناقص طو 2. دونك ce que je vais faire غادي نرد هادي نحيدها نسبوزيها نول. دونك شنو غيولي لي بروميير اوردر حيت الترم كامل غيمشي دونك كتولي لي بروميير اوردر. شنو غيكون خصني هنايا بروميير اوردر غتولي هنا طو 2 حيت نكتبها في السطر الاخر KE0 1 sur P moins 1 plus taux 2 de P. Voilà, هنا غادي تولي ليا طو 2 moins طو 2 هكا بروميير اوردر. دونك كيس كي ريست نو ديفيرونس دونك غادي نقص لو تيرم الاخر هو طو 1. Voilà. C'est une façon de se rappeler de cette formule, de cette décomposition. Je بلا ما تبقى تعذب راسك. داكشي علاش بروميير اوردر مهم جدا تحفظوه تعقلوا عليه اغوتونيغ. فوالا دي اس دو بي. دابا سكي ريست c'est juste le calcul de S de T. S de T est égal à KE0 1 sur P moins هنا يعاود هذا لا هنا une autre bon je vais faire une étape قبل S de P دي S de P نحطها هكا 1 sur P. إلا عقلتو غادي تقدر تحاول تحسب الترانسفورم انفيرس تاعها، مي كاين اون ميثود بلو سامبل هي تدير ناقص طو 2 موان طو 1 تقسم على طو 2 بعد تطلع هنا طو 2 باش يولي لك هذا البروميير اوردر. وانت عارف الترانسفورم انفيرس تاع التيرم ديال البروميير اوردر هو اكسبونونسيال موان طو 2 موان تي سور طو 2. دونك ديريكتومون بلا ما تبقى تفكر شنو تعمل وداكشي دير اس دو تي est égal à KE0 غادي قلنا نيشان واحد ناقص طو 2 ناقص طو 1 sur طو 2 هنا سي اكسبونسيال موان تي sur طو 2. فوالا سي البروميير اوردر. بون نقدرو نزيدو هنا او دو تي ديما كنزيدوها مي المهم سي با لا بين بقيت كيما غنزيدها. فوالا bon une autre page je calcule d'abord S0 شحال on remplace غادي تمشي لينا هادي هنا KE0 1 ناقص طو 2 موان طو 1 طو 2 موان طو 1 sur طو 2. Voilà.
غتعطينا par un calcul simple taux 1 sur taux 2 fois KE0. S de l'infini, c'est KE0, toujours. S prime 0. هنا un peu de calcul. غادي طيح هادي هنايا لتحت في الديريفي، غطيح لتحت وغادي تولي لينا، وديما كتكون ديما تمشي هاد الموا مع هاد الموا، دونك غادي تولي لنا KE0 هو طو 2 موان طو 1 سور طو 2 او كاري. هنا الديريفي احسن احسن تدار ان كالكول زعما حساب ديني، باش متبقاش تعطل مع الحساب على الديريفي وداك التخليق. حتى ديال الاس خصك دير لي كالكول ذهنيين بزاف. المهم دونك فوالا هذيك الديريفي. دابا اون باس او بريزونطاسيون غرافيك. on a l'axe de S de T. De T. Voilà. Je rappelle, S0 égale KE0 fois taux 1 sur taux 2. Taux 1 sur taux 2. S prime 0, c'est KE0, taux 1 sur taux 2 moins taux 1. Voilà, taux 2 moins taux 1 sur taux 2 au carré. Ainsi, c'est l'infini égale KE0. Voilà. Donc, on a deux cas. La première cas, il est rendu là. Il y a quand هذيك أكبر من KE0, c'est-à-dire un taux 1 أكبر من taux 2. Donc je vais représenter S0 هنايا S0 S0 اللي هي كتساوي شحال KE0 KE0 taux 1 sur taux 2. Voilà. عاد غنبريزونطي لتحت حيت هادي غتكون هي الأكبر، هادي أكبر من KE0، هادي اس لانفيني غتكون اس لانفيني اس لانفيني. الكورب غيبدا من هنا وغيمشي لهنا شوية هكا. فوالا. وهادي الطريقة عاود باش تعقل على هاد الفورمولات اللي فتي هنايا مثلا بين طو 2 و طو 1. tu peux vérifier ان هنا خص تكون هادي نيجاتيف ان بونت نيجاتيف. دونك هنايا شحال خص تكون هادي صغر من الزيرو. طو 2 موان طو 1 خص تكون صغر من الزيرو. هنا عندنا طو 1 هي اللي كبر، دونك طو 2 موان طو 1 باينه صغر من الزيرو، وبالتالي زعما تقدر تفيريفي. المهم تقدر مثلا شي مرات تحسب طلع لك في الاخر هنايا طو 1 موان طو 2. غادي تقول عندي طو 1 كبر من طو 2، الوغ غيكون الشكل هكا، لو بونط غادي يكون نيجاتيف، مي انا الا حسبتها تجيني بوزيتيف. دونك سي با جوست. دونك جو في ريكتيفيي ici طو 2 موان طو 1. فوالا. لا دوزيام كا هي هادي، هي العكس. الا كانت طو 1 صغر من طو 2، ça reste le même graphe، هاد الجوج غيتبادلو البلايص في الاس 0 هي اللي تحت. دونك تكون هنا اس لانفيني هنا اس 0. ça va commencer de ça vers ça. Voilà, ça comme ça. S 0 vers S l'infini, on a un pente positif. Je peux vérifier. Sur 2 il est كبر, donc c'est un pente positif. Voilà, c'est tout ça pour le premier ordre.